سلام البنات، كي دايرين؟ سلام العائلة محترمه، كلشي بخير. اليوم غادي نمشي نشري داكشي اللي خاصني باش نديرو واحد الكيش ديال ال saumon. يلا اجيو معايا ونتلاقاو في الدار ان شاء الله. Un gros bisou. غادي نوريكم الطريق شوية، واخا؟ يلا هادي هي الطريق باش نمشيو la maison. هادشي هذا هنايا، هذا داكشي اللي كيطيح من الشجر. voilà الشجر كيطيح منه بزاف ديال هذوك الاوراق. هذه الطريق باش نمشيو للدار ان شاء الله. اليوم الجو مشمش. C'est moins grand que Marrakech quand même. مشمش. ايوا كلشي ساد، باقي الناس سادين، القهاوي سادين، les restos سادين، les حلوة، les supermarchés. و même les supermarchés دوك حوايج non essentiels حابسينهم. بحال بغيت تشري هذاك الصنادر ما تلبسش في رجليك، ما باقاش الناس يلبسوا في رجليهم، يمشيو حفيانين حيت ماشي essentiel. C'est ça. Ils disent que c'est pas essentiel. Les chaussures, tu vas acheter des chaussures, ouais, c'est pas essentiel. C'est pas essentiel. On peut marcher pieds nus. Exactement. ايوا هادشي اللي غنديرو، غادي نحيدو صباطنا وصنادرنا ونمشيو. نمشيو حفيانين في رجلينا حفيانين. Maintenant les gens ici sont tous devenus pieds noirs. Et oui. Pieds noirs. Enfin pieds sales plutôt. الدنيا زويونه. نتوما هنا سميتو غونيونا، غونيونا واحد ال village صغير سميتو غونيونا. بزاف ديال الفيلاجات كدوز من village ل village، من village ل village. Voilà هادشي اللي كاين. كاينين غير بزاف ديال الفيلاجات. C'est pas comme Marrakech. Marrakech, quartier par quartier. Ici, village. Ouais, près des quartiers. Les villages, les villages, les villages. Au lieu de quartier, là, il y a les villages. كل village بوحدو، وكل village فيه la mairie ديالتو، وفيه la poste, فيه supermarché. La boulangerie. فيه la boulangerie. Ouais. Bureau de tabac. Le bureau de tabac. Quoi d'autre? La police. La police, oui, c'est vrai, la police. Voilà, بحال هكا كل village عنده سميه، وبحال هكا شي café. C'est un café تيقولوا ليه le bar. Café restaurant, mais en ce moment ils sont tous fermés. Restaurant سادين، كلشي ساد. من ال confinement الاول، ماشي دابا، ماشي بحال المغرب. المغرب خاصكم تحمدوا الله وتشكروه بانه شحال من واحد بقى حال وخدام مع راساتو. سادة، الناس مساكن تقريبا كلشي ساد، ما عدا الا عندك شي بلاصة فين كتدير الخضرة ولا الماكلة، c'est tout، هادشي اللي كاين. يلا الزوينات، دابا قربنا نوصلوا. واحد النهار غادي نطلع معكم نوريكم ال village فين ساكنين. غادي بلاتي ريت قاد الجو شوية اليوم راني الصباح الجو زين، ولكن واحد النهار غادي نمشي نطلعكم ال village ديال هنا فين ساكنة. زوين واعر، واحد ال village زوين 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 provençal هنايا، فيه ديور عاديين. هنا فين غندوزو دابا كاينين les villas بزاف. Et ce qu'on voit là-haut, justement, c'est la garrigue. La garrigue هذاك الفوق سميتو. La garrigue ou le maquis en Corse. C'est la même chose. C'est des arbres et la nature. الطبيعة. الطبيعة فين ما مشيتي. غير هنا اشنو خاص، هنا ضروري تكون عندك الطوموبيل، ما يمكنش تمشي على رجليك، وما كاينينش الطوبيسات كاينين غير الناس اللي هادو الدراري اللي كيمشيو للمدرسة. هانتوما نيت هنايا راه كاين، هانتوما هنا كاين الطوبيس فين كيوقف الدراري باش كيمشيو للمدرسة. و اشنو اخر، والطاكسي، طاكسيات كاينين، ما كاينين ماشي بحال المغرب، الطاكسيات غير دايزين. هنا طاكسي بال rendez-vous، خاصك تدور ليه باش يجي يديك ولا داك، راه غالي، ماشي 10 دراهم ولا 400. voilà ها حنا قربنا دابا للدار، وكيف ما قلت لكم la prochaine fois ان شاء الله غادي نطلعوكم الفوق ونوريكم ال village زويون. ال village كاينين الديار، كاين la mairie، كاين la police، كاين البوسطه داكشي القديم اللي كان قبل. ايوا هادشي اللي كاين دابا هنايا. هاد الطواله هي فين ساكنين حنا. ايوا غندخل ونصاوب معكم هذيك la quiche واير simple، quiche ديال ال saumon، ولكن تجي واعرة. يلا انا رجعت لكم البنات، العائله، الدراري، كلشي. هانتوما غنوريكم اشنو كاين هنا كامل. دابا هنا كاين ال saumon fumé، كاين هنا 200 غرام. غنشوف واش غتقدني في ال moule اللي غادي ندير. après نتوما تقدروا تشريو 100 غرام ولا 150 على حسب. عندي هنا 4 البيضات. هذا كيشير ساهل، ما كيطلبش بزاف ديال الوقت. عندي هنايا الفرماج، هادي 200 غرام، ولكن نتوما تقدروا ديروا غير 100 غرام بركة ولا 50 غرام، على حسب. وهنايا عندي la crème fraîche، ديرها هي اللي غنخلط انا مع البيض. و عندي هنا هذا شامبينيون اللي شفتو معايا، اللي غادي نقطعو، قطعته ودرتو في المقله، درت فيه شوية الزبدة وزدت عليه شوية تاع البزار وشوية ديال الملحة. voilà كيولي بحال هذا الشكل. غادي نديرو نخلطو كامل. وهذه bien sûr هذه la pâte اللي خديت من ال supermarché، la pâte brisée. نبداو. هانتوما غادي نحل هاد la pâte هكا. voilà هي la pâte ديالتنا واجدة. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش الوقت، الناس اللي خدامين هكا يقدروا يديروه، ما كاين لاش يبقاو يصدعوا راساتهم مع المسمن. بزاف د الحوايج اللي كيقبطوا الوقت دغيا دغيا، وشي حاجة مفيدة للجسم. ال saumon مفيد للجسم. voilà انا وليت ناكلو بزاف حيت درت la prise de sang ولقاو بانه خاصني l'oméga 3، ومني عرفت بانه خاصني l'oméga 3 ما بقيت كنشري ال saumon، كنشري بزاف، كنصاوب بزاف هذا. كنشري الكركاع، كاع داكشي اللي فيه l'oméga 3 باش نعطي الجسم ديالي l'oméga 3. Voilà، انا شاطي واحد الطريف نديرو هنا. Voilà، ساهله بزاف وما تقعدش الوقت بزاف، ما تجلسوش بزاف في الكوزينة. رمضان الا دوزتو نهار كامل في الكوزينة ماشي حتى تمايا كتسرحوش. انا كندير الوجبات اللي دغيا دغيا، منديرش انا نجلس انا 4 السوايع في الكوزينة ولا 5، ما نكملش ساعة في الكوزينة، فهمتني؟ Maximum ساعة بركة. غادي نثقبوها شوية طن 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 هكا. Voilà، ها هي واجدة la pâte ديالنا، ما تعبنا راسنا ما شقينا. دابا غادي ناخدو البيض، 4 ديال البيضات ها هما. البيضات غادي نزيد فيهم شوية ديال ال persil. Voilà ال persil، هانتوما انا كنشري هذا déjà، هذا persil congelé، حيت هنا تشري ال persil ديرو شوية دغيا كيخسر وخاصك تعاود تمشي تجيبو وكلشي بعيد. المهم انا كنشري بعض المرات هذاك le frais اللي كنديرو ديك الساعة، وهذا كنخليه للضرورة. Voilà هذا ال persil congelé غنديرو في الثلاجة ما يخسرش. Voilà من بعد ندير واحد شوية ديال الملحة، ملحة وشوية ديال البزار. Voilà غادي نحرك هادشي مزيان. هو كيش ساهل، ولكن بعض المرات كنساو ما كنديروش بزاف. Voilà ها هو. ودابا غادي نزيد عليه هاد la crème fraîche، ها هي نقول لكم شحال فيها. هادي عندي فيها 40 سنتيلتر. غنشوف على حسب، ما غنديرهاش يمكن كاملة. Voilà ما غنديرهاش كاملة، درت تقريبا نص الكثير، نص الكثير ديالها. Voilà هانتوما دابا وجدتو. ودابا نجيب هاد ال moule ديالي، غادي نحط فيه هاد champignon اللي طيبت déjà مع الزبدة وشوية ديال البزار وشوية ديال الملحة. ما كاينش ما سهل من هادشي دغيا. انا كنصاوب مسمن ماشي كل نهار. من الاول تاع رمضان اللي صاوبت هذا، صاوبت الملوي et c'est tout، ما باقيش عاود صاوبتو مرة واحدة، حيت الملوي المسمن وداكشي ماشي مفيدين للجسم، هما زينين تعجبني mais ماشي دايما. Voilà من بعد غادي نديرو هذاك ال saumon ديالنا. Voilà، هادي 200 غرام. غادي نشوفو واش زعما قدنا ولا جا شايط. دابا على حسب ال moule ديالنا. Voilà، ندير هاد الجهة اخرى هنا. On va se régaler ce soir. Voilà، تقريبا جا هو هذاك مزيان. ندير هنا قطعت شوية هنا. Voilà، ها هو. Voilà، درت في البلايص كاملين. Voilà، ها هو ساهل ماهل، ساهل ماهل، ساهل ماهل وبنين. هانتوما دابا غادي نصب هذاك الخليط كاملو. ايوا، والفران خليته يسخن، درت 180 درجه. دابا الكيش كل واحد وطريقه ديالو، كل واحد باش كيديرو، فهمتو؟ كاين اللي تيديرو بالكفته، كاين اللي تيديرو بالدجاج، كاين اللي تيديرو بوالو غير بالفرماج والبيض، بزاف ديال الطرق. دابا غادي نزيد ال fromage râpé. ايوا هادشي اللي كاين. نوري لكم في la fin حيت نخرجوا من الفران. غير الفرماج. Voilà، هادشي اللي كاين. ها هو عمرتو بالفرماج. هانتوما 200 غرام، هانتوما عاش اللي شاف منها. ها 200 غرام هادشي هو اللي شاف ليا منها. Voilà، ودابا غادي ندخلو الفران، راه درتو يسخون على 180 درجه. ايوا ونشوفو يرطب نخرجوه. ها هو الكيشه الزوينات، ها هو ça y est fini. ها هو وجدت الكيش ديالي، هانتوما شفتو تيجي. Voilà، غادي نوريكم، نقطعو لكم شوية، نقطعو من هنا، نقطعو من هنا. هانتوما بسم الله. باينة كيش زوين هذا. هانتوما شفتو كيجي هكا. نوريكم هنا، هانتوما champignons وال saumon كيجي واعر غزال. ايوا دابا ما يمكنش ليا نذوق، صايمه ان شاء الله. ايوا غنفطروا به في الفطار ان شاء الله، في الفطور في العشيه. Voilà، هادشي اللي كاين الزوينات. هانتوما نعاود نوري لكم. Hop، voilà، غنفطروا به ان شاء الله في العشية ان شاء الله. يلا كنقول لكم الزوينات، كنقول لكم تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو فرصة اخرى ان شاء الله. و بصحة فطوركم. Allez، gros bisous.